Voilà, donc ça c'était la chanson de Ammar Sondi, Sagia, la chanson que je voulais t'offrir. هكذا au moins باش معليش دقت. مليحة مليحة، j'adore. Voilà, donc c'était avec nous Mimoun en exclusivité la chanson كان يا ما كان, c'est ça? Oui. Et elle parle de quoi cette chanson en fait? Elle parle de la différence entre واحد لقى الدنيا سهلة وواحد لقاها واعرة. واحد ما لقاهاش كاع. عياه مسكين كاين ايه هذه. Non mais c'est notre quotidien على كل حال. هذه تصرا ماشي كاع كيف كيف، كل واحد كيفاش la vie تاعو. Exactement. حنا c'est bon كتبها خليل ال manager اللي كتبها. Voilà كل واحد كيفاش لقى الدنيا، واحد صاولو كلش، زاد لقى كلش، خلاو والديه. واحد بابا واحد بابا عرق الجبين ما فيهاش، ما تعرفش ما دير والو. C'est la réalité يا خويا، والله c'est la réalité رانا فيها. Voilà donc كان يا ما كان واحد باباه بقار وواحد باباه ما عندوش. Voilà هذه هي. و bien sûr البقار اللي باباه بقار هو اللي يلقى طفله بالخف. هذه هي تلقاه، هي اللي تلقاه، voilà ما يحوسش. عنده علاه يقول علاه عنده كاين اللي عنده كل شيء سهل، كل خير بين يديه، يتبع في الدنيا كي الجاهل ويتبع مور الدنيا، يتبع من الدنيا ماشي في هذه. هكا la chanson تبدا. C'est la vérité. Oui يتبع الدنيا جاهل، صح جاهل، mais bon bon خليه يتبع الدنيا، خليه يتبع. Voilà, donc ça c'était la chanson des Sirocco en exclusivité, la version acoustique de la chanson. Donc Mimoun, oui, des scènes bientôt que les mafias. مازال d'avril ما كان والو normalement. Est-ce que راح نديرو كاش concert هكذا شغل، parce que درتو les années 80, les années 70 ou les années 60 ولا 90؟ هذيك شوف مع الجزائر. C'est pas encore un projet. Bon كاين un projet si لازم يجوز عليهم كاع، mais مازال مع groupe الجزائر. انا ان شاء الله انا invité. C'est vrai, c'est vrai. En solo en plus, on aura que comme ça on aura la chance de t'écouter encore en solo. T'es passionné par quelle décennie? Les années 60, 70, 80. ولا تحوس une seule. Une seule, شغل la meilleure. Les années 80. 80. Ah oui, كانت فيها la pop, le rock, le blues فيها aussi. تسمع tous les styles. La funk, ouais. Les pattes d'éléphant. Même الراي تلونسا في les années 80. C'est vrai, oui, c'est vrai, les années 80. C'était pas plutôt la fin des années 70, là. Le raï. Bon, bien sûr, les années 60, mais وين تلونسا mondialement, je la marque. Les années 80. Bah 80, c'est شعر طالع في السما ou les pattes d'éléphant. Non, هذيك les années 70. Les années 80 كانوا look تاع les rockeurs، كانوا ب look تاع هذاك hair metal شعر كبير بصح هابط لتحت ماشي طالع للسما. شعرهم lisse. ايوا son genre Metallica كيما كان و Bon Jovi كيما كانوا Europe Van Halen كانوا كاع هكاك. حنا ما تخرجش علينا les années 80. حنا تخرج علينا les années 70 طالع للسما. حتى ما يخدمش مسكين. وال chômeur كاع تاع حنا قلت لك تخرج علينا 70 parce que شعر كاع طالع للسما ما يهبطش. Voilà حنا الحفاف هنا يخدم غير في caserne. ويا ربي. Voilà, donc je te remercie déjà pour d'avoir répondu présent à notre invitation. Merci à vous. صح la chance قصرنا معاكم شويه. لا انتيك خلوي. Bien sûr مليحه. ان شاء الله c'est pas la dernière. ان شاء الله تحب غدوه نزيدو. كي يخرج الالبوم ان شاء الله. غدوه ما نخدموش يعني بزاف. خدموش. ما نخدموش حنا بزاف يعني خير بالجماعة. خدم خو. تقرا هكذا ما تخدمش. Oui. تقرا تخدم. مليحة مليحة. لازم شوية عمر. عمر يا notre invité d'honneur. حليمة ما تخدمش وحدها، لازم لها عمر. حنا normalement 7 في groupe. 5 عمر. Un manager et عمر. عمر سمحوا مني على جالو. يا ودي كاع. هذا عمر وخلاص. C'est normal. Déjà الغنية هذه تاع كان يا ما كان في زوج هذوك ما لا ما ملاو يسوفري على عمر. ايه ما كاع يجوا مور عمر. الاخر عنده عمر، الاخر يحوس عليه. هذه هي. OK. Bon en tout cas merci beaucoup ميمون. ميرسي ميرسي. نحيو جماعة فيسبوك كاع كيما راهم اللي راهم يبعثوا لي في les messages. دوكا راني je reçois des messages ساكن. مساكن. سيب لهم راني disponible، malheureusement راني occupé. دوك تعاودتوا لي الخدمة، تعاودتوا لي الخدمة. Alors un dernier mot. Un dernier mot. يعطيكم الصحة يا les gens. À bientôt ان شاء الله. كاش ما يصرى في الالبوم انا نخرجه لكم للبيع ان شاء الله. وخدموا خدموا خدموا مليحة مليحة la musique خو. يا bien. انا je t'offre une autre chanson نكملوا بها. Un petit peu شو نخمم على بالك. قلت les années 80 راني نسي نحوس لك وحده تاع les années 80. C'est pas شوية، c'est pas facile، mais انا نعطيك وحده تاع version اريك كلابتون Sweet Home Chicago. Oh là là oh là là. هيا ميرسي صحيت. هيا هونيك وتصافي خاطرك. OK صحيت. تشاو. تشاو.